You win. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، إن شاء الله النهاردة هنتعرف على برنامج خاص بتسجيل الصوتيات وعمل تأثيرات عليها. ده بيستخدم فيه طبعا التعليق. لو عندك فيديو مثلا تعمل عليه بعض الصور، بعض المشاهد تعمل عليه تعليق. طبعا بيستخدمه برضو اليوتيوبرز أو بيستخدموا الناس العاديين في أبحاثهم في شغلهم، رسالة دكتوراه، ماجستير. لو هيعملها على عرض أو مثلا يعمل لها برزنتيشن فلازم يكون بيستخدم فيه برامج الصوت. طبعا ده برنامج أولا مجاني، ثانيا متاح مدى الحياة، ثالثا في طبعا فلاتر جوه الصوت أو خاصة بالصوت بتسمح بعمل مونتاج كتير جدا للصوت وتقطيع الصوت وبعض المؤثرات اللي احنا بنحطها عليه. اولا نفتح البرنامج. طبعا احنا بنفتحه يعتبر لاول مره كده. البرنامج يشتغل عندي. بدوس موافق، ظهر عندي البرنامج بالشكل ده. يعني شريط القوائم ده طبعا ده اللي بتحكم فيه بعض الاوامر اللي بستخدمها. في طبعا عندي شريط الادوات اللي انا برضو شايفه قدامي ده، اللي هو من خلاله بسجل الصوت. وهنعمل تسجيل صوتي او ممكن كمان ندرج عليه صوت من خارج البرنامج ونعمل عليه تأثير. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل تسجيل الصوت اللي هو اصلا الشيء الاساسي اللي احنا محتاجينه عندنا في البرنامج. طيب هنسجل. اختار المايك اللي عندي، طبعا المايك اللي هو يو اس بي ده اللي انا بسجل بيه، وهعمل عملية تسجيل. انا دلوقتي هسجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي، الاصدار المجاني المتاح مدى الحياة. اسجل بالاحمر، اوقف تسجيل بالاصفر طبعا لما يكون متنشط، اشغل بالاخضر. دلوقتي انا هشغل، تسمعوا الصوت اللي انا سجلته قبل كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي، الاصدار المجاني المتاح مدى الحياة. بكده انا عملت التسجيل الصوتي عندي. كده بقى في عندي مسارات للصوت. الجزء ده كده اللي هو يمين ويسار، اللي هو لو عندي سماعتين الصوت بيجري فيهم في السماعتين اليمين واليسار. ممكن اخلي الصوت يركز في جنب واحد، او بخلي الصوت يركز في الجنبين عن طريق ان انا احطه في المنتصف. وده طبعا بسمعه لما بكون حاطط هاند فري في وداني وبسمع مقطع موسيقى او فيديو او فيلم اكشن. هلاقي مره صوت جاي من اليسار ولا صوت مره جه من الجانب اليمين. فطبعا هو ده الجزء ده بستفاد بيه ايه بالظبط، او احنا قلنا بيعمل ايه. الجزء ده طبعا بيديني صوت المستوى الخارج اللي هو الصوت اللي هيطلع مني، وكمان مستوى الداخل اللي هو المايك يا ترى يستقبل مني الصوت لدرجة كام. طبعا بخليهم على اخر شيء عندي. طيب ده بالنسبة لتسجيل البرنامج. التأثيرات بتكون من خلال اختيار القائمة بتاع التأثير، وعندي هنا في بعض الحاجات اللي انا بقدر استخدمها زي مثلا الصدى. طيب الصدى بتاع الصوت ده عايزه ازاي؟ فبقول له وقت التأخير يعني هيأخر عندي قد ايه. هقول له مثلا ما تخلوش يأخر ثانية، خليه مثلا يأخر نص ثانية. خلاص كده. وطبعا ماليش دعوه بالجنب اللي هو تحت ده خالص. بقول له موافق، بيعمل معالجة. بعد كده اعمل عملية تشغيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي، الاصدار المجاني المتاح مدى الحياة. خلاص كده. ده بالنسبة لجزء في التأثير. ممكن تأثير تاني هقول له مثلا تغيير الحدة. خلاص. طبعا انا برفع او بنزل حدة الصوت، فبقول له مثلا هرفع الجزء ده شوية كده واقول له موافق، بيعمل معالجة، اعمل عملية تشغيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي، الإصدار المجاني المتاح مدى الحياة.
ده بالنسبة اللي هو التأثير اللي اسمه الحدة. والحدة طبعا ده بتبقى في صوت الست، لأن صوت المرأة أحد من صوت الراجل. صوت الراجل بيبقى فيه خشونة شوية، أو حدة الصوت بتاعته بتتغير، بتبقى تحت شوية هنا بالنسبة للبرنامج يعني. هننزل هنا تحت شوية، هنقول له موافق، وتعالى نشوف حدة الصوت بعد ما غيرنا الموضوع ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي. طبعا ممكن يبقى غليظ أكتر من كده لو حبيت إن أنا أغير في الحدة أكتر من كده. طيب بعد كده القائمة اللي بعد كده اللي هي بيقول لي عايز تعمل زغزغة، صمت، ضجيج. طب تعالى نشوف المؤثر الأولاني ده. بيقول لي طب عايز تعمل زغزغة مثلا اللي هي جيب، مربع، اسنان منشار. طب تعال نجرب اسنان منشار دي مثلا وليكن، واقول له موافق. ممكن اخلي الذبذبه دي اوطى من كده شويه، طبعا بالتحكم في الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه من شويه. طيب الخطوه دي طبعا انا مش عايزها، بعمل كنترول زد من لوحه المفاتيح علشان خاطر اعمل تراجع. كنترول مع حرف زد عشان اعمل تراجع عن الجزئيه اللي انا مش عايزها. طيب في الغالب يا شباب القوائم كلها اللي موجوده عندي فوق دي هي الاساسيات اللي هي موجوده عندي زي ما انتم شايفين هنا في الجزء ده. خلاص، لكن انا يشغلني دلوقتي ان انا اسجل كويس، اعمل المؤثر اللي انا احتاجه، اسجل بصوره كويسه. وفي فنيه طبعا في تسجيل الصوت. يعني انا المايك اللي انا شغال بيه حاليا وبسجل بيه حاليا ده هو مايك عادي جدا او سماعه راس فيها ميكروفون، ولكن انا برضو عشان جيت اسجل مره واتنين عليه لقيت فيه هوا بيطلع داخل التسجيل، او هوا شديد جدا، بيطلع هوا شديد جدا عندي في التسجيل. لكن انا عملت ايه؟ رحت مقصر المسافات، ورحت جايب عباره عن قطعه سفنجه وحاططها حوالين المايك، ورحت عاملها بسلك ربطتها من هنا ومن هنا عشان خاطر يخليني وانا بسجل الفيديو او بسجل مثلا اي حاجه على الجهاز يطلع الصوت فيها ما فيهوش اي هوا، يقدر المستفيد من الفيديو ان هو يسمع الصوت بدون هوا. دايما طبعا بنلاقي الاخطاء دي من ضمن الفيديوهات الموجوده على اليوتيوب، ان مفيش فنيات زياده في تسجيل الصوتيات حتى لو باقل تكلفه. فطبعا بتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا. هنعمل حفظ. عايز احفظ الملف عندي، من قائمه ملف بختار تصدير، وبعد كده بروح للمكان اللي انا عايز احفظ فيه، فبكتب الملف اي حاجه وبقول له حفظ. ولكن عندي هنا المفروض فيه ملفات ام بي 3. لا انا مش عايز ام بي 3، لان الام بي 3 هيتطلب مني تنزيل ملف او ان انا اشتري البرنامج. لكن عندي هنا مثلا وليكن هنخليها بصيغه ويف. الصيغه دي بتكون مساحتها كبيره ودقه الصوت بتاعتها افضل من الام بي 3، ولكنها مجانيه. في بعض الملفات بعد كده انا بقدر احولها عن طريق برنامج فورمات فاكتوري، وهنتعرف عليه ان شاء الله في حلقه جديده، او ممكن رابط البرنامج اخليه لكم تحت الفيديو. هدوس على حفظ، وبعد كده اقول له موافق. هروح المكان اللي انا حفظت فيه باسم 3 تلاتات اهو، شغل مرتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في برنامج تسجيل الصوت اوداسيتي، الاصدار المجاني المتاح مدى الحياة. وبكده ان شاء الله نكون اتعلمنا ازاي اعمل ملف صوتي واعمل تعديلات او تأثيرات عليه. مش محتاج اكتر من كده. ممكن اضافة صوت على صوت طبعا في المسارات اللي موجودة، وده طبعا ممكن نقدمه في درس تاني اذا لزم الامر، او لو لقيت حد محتاج في التعليقات. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. لو عجبك الفيديو ممكن تشترك وتشارك وتعجب بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.